فيما يتعلق في دير الزور، يعني دير الزور طبعا اطلقنا نحن حمله تحت تسميه عاصفه الجزيره ب9/9. انا اصدرت طبعا بيان باسم القياده العامه لقوات سوريا الديمقراطيه، كان الغايه منه تحرير ما تبقى من الجزيره السوريه اضافه ل طبعا شمال نهر الفرات. طبعا قلت لك تم هذا الطلب، هذه الحمله بطلب امريكي، يعني احنا المره الاولى بيكون في حمله متوازيه مع حمله اخرى. طبعا لا نملك قوات سوريا الديمقراطيه او حتى وحدات حمايه الشعب تلك القوه اللي بيكونوا بيفتحوا حملتين بان واحد، خاصه ضد تنظيم داعش الارهابي. ولكن الطلب الامريكي، وطبعا ثبت بعدين ان كان في تسهيل يعني للعمليه. يعني 9/9 نحن بعد بحدود مثل ما ذكرت لك انا 3-4 ايام او 5 ايام كانت عمليه السماح بنقل هؤلاء او انتقال هؤلاء الارهابيين. طبعا لم بصراحه ما موضوع بيتعلق في امور طبعا النفط، لا، الموضوع يتعلق فقط بان الوصول بهالقوات تحت تسميه قوات سوريا الديمقراطيه الى مدينه المكمل ومدينه الميادين قبل ان يصل اليهم. طبعا يكون في حاجز ما بين العراق وسوريا خاصة في المناطق. لكن نحن فيما يتعلق موضوع النفط، يعني النفط من 2012 بعد ما سيطرت طبعا وحدات حماية الشعب، طبعا البي سيطرت على أماكن الجزيرة رميلان وغير ميلان، وهم يستثمرون النفط بشكل كامل. يعني واردات النفط بالكامل حاليا، يعني سابقا كان يتم نقل النفط عبر مناطق داعش، تباع للخارج عبر مناطق داعش وبعلم داعش طبعا، مو انه موضوع خافي. يعني حتى العقود النفط اللي كان بيعملها طبعا للتوضيح، في مسؤول مالي مسؤول عن كل مناطق الجزيره، وهو من الكوادر وقيادات حزب العمال الكردستاني، اسمه علي شير، موجود هذا في مدينه القامشلي. هذا ممنوع حدا يتكلم معه فيما يتعلق موضوع المادة الأموال نهائيا، هذا مرتبط مباشر في قيادات حزب العمال الكردستاني بقنديل. علي شير هو المسموح له فقط أن يعمل عقود بيع النفط، الواردات بالكامل ما حدا بيعرف أي طريقة أي موضوع الواردات إلا علي شير. موضوع طبعا يعتبر من الأسرار الخاصة بالبي من 2012، وعلي شير ببيع النفط للخارج. هلا سابقا كان ما في مجال الا عبر مناطق داعش، بعدين بعد ما قام صار في نقطة عبر مدينة منبج، صار في إمكانية يتوجه النفط باتجاه طبعا النظام. الأسلحة والذخائر، خاصة الأسلحة الثقيلة أو العربات أو هي عم بتركوها ضمن مثلا هلا جلبية أمريكا بتسلم هيمن هونيك بترك الأسلحة والذخائر اللي هذا بتركه ضمن مستودعات ضمانا عن حرصا منهم على أن أكيد من المؤكد أن تركيا بشكل خاص أن لن تستهدف تلك المستودعات كونها موجودة ضمن حماية أمريكية. ليست المرة الأولى التي يتم السماح لهؤلاء الإرهابيين بمغادرة المدينة، طبعا بالاتفاق ما بين شاهين شيلو وما بين الطرف الامريكي. هي المره الثالثه قبل عمليه تحرير من مدينه منبج. طبعا عمليه التحرير تمت ب 15/8/2016. بالايام الاخيره بحدود من 8 الى 10/8/2015 حسب المعلومات اللي توفرت هذاك الوقت. طبعا ما تم اثارتها لمستوى الاعلامي، وهي موجوده ضمن بيان خروج 2000 ارهابي لتنظيم داعش الارهابي برفقه دروع بشريه. تم السماح لهم بالخروج حرصا من قوات سوريا الديمقراطيه ومجلس منبج العسكري والقوات الامريكيه والتحالف الدولي على حياه هؤلاء. تم السماح لهم بالخروج من مدينه منبج عبر رطل باتجاه مدينه جرابلس. هلا العمليه الثانيه تمت في مدينه الطبقه. طبعا ابتدت المفاوضات في احد الاطراف اللي هو اسمه ابو محمد. هالشخص هذا في له زوج اخته هو امير داعشي، وتم الاتفاق بين الاطراف هي طبعا كوسيط ابو محمد اتصال مع الامير الداعشي على خروج بحدود 500 ارهابي، مقابل طبعا هن كل ما طلبوه ان يخرجون هن واسلحتهم وذخيرتهم ووصولهم الى مدينه الرقه. وعلى أسرة طبعا تم السماح لهم بالاتفاق ما بين شاهين شيلو والطرف الأمريكي. طبعا نحن نذكر الطرف الأمريكي لأن كان في مجال أن يستهدفون يعني مسافة ما بين
هلا الاتفاق الاخير اللي تم بمدينه الرقه. مدينه الرقه الاتفاق اللي تم بالاتي، طبعا الاتفاق تم في مقر قياده قوات سوريا الديمقراطيه بعين عيسى. هلا المفاوضات تمت بشكل مباشر ما بين ابو محمد وما بين قهرمان وشاهين شيلو. شاهين شيلو اجى على مقر قياده قوات سوريا الديمقراطيه، ما كان في مجال غير يروحوا باتجاه دير الزور. 3500 ارهابي بالاضافه ل 500 ما بين اطفال ونساء، هن طبعا عوائل. وحتى شاهين شيلو كقائد قوات سوريا الديمقراطيه هم يرغبون بان تتوجه هذا العدد من الارهابيين باتجاه مدينه البوكمال قبل وصول الطرف السوري. فهم الطرف الامريكي اني ما يتم التعرض. يعني نحن بنفس اليوم شاهين شيلو طلب مني اني انا اقوم بتمثيليه. قوات سوريا الديمقراطيه كان في دعم الامريكي بالسلاح والعتاد، طبعا عبر المظلات تم القائهم لوحدات حمايه الشعب. بعد التأسيس وبطلب أمريكي كان يكون في تقديم سلاح وعتاد عسكري طبعا ضمن أسماء بعيدة عن المكون الكردي. يعني أول وجود لهم كان في قاعدة صغيرة كان اسمها استراحة الوزير، هي ما بين الحسكة وما بين تل تمر. جهزوا مهبط طيران هونيك، طيران هليكوبتر. بعد منها كان في قاعدة ثانية اسمها تل بيدر، كمان قريبه منا على طريق الدربيسيه، وكمان كان هونيك يتم التسليم. هلا نحن وقت كنا نستلم، انا استلم بتل بيدر، كنا نستلم الاسلحه، هن كمان في هونيك مهبط طيران. الاسلحه اللي كنا نستلمها يبدو اني كانت تجي عن طريق الطيران او ممكن يكون عبر معبر سيمالكا، بس كميات محدوده، يعني ما كانت بالكميات الضخمه اللي عم نشوفها حاليا. هلا بمرحله لاحقه كان في تجهيز لقاعدة شلبية. جهزوا القاعدة الأمريكية الكبيرة، يعني نقول اللي هي الخزان الأساسي، المستودع الأساسي لكافة الدعم اللي كان يقدم لما يسمى قوات سوريا الديمقراطية. هلا طبعا بعد ما جهزت قاعدة شلبية صار في دعم، وكان هون اجى طبعا ترامب، عشرات او مئات الاليات لتنقل عتاد عسكري، اسلحه والذخائر تدخل عبر معبر سيمالكا. هي بتتوجه كلها باتجاه شلبية. بعدين هونيك بيقوموا بتزويد، طبعا تحت تسمية قوات سوريا الديمقراطية، تزويد السلاح لوحدات حماية الشعب.